10 امتار بالنسبة 10 امتار على طول الدرياج، تدري ايش قد تصير؟ حلو، 10 امتار على طول الدرياج. يقول هذا السيمان طقول وشغله سواه زين، سازي مو لعد هذا الماي، لعد نص من هذا الماي. هسه هاي شوي راسه الارض، مو ما تحكي؟ ذيك اللحظة صايرة فيها موجه من الثلج. ثقل. يقول هذا السد قام يبش.